النبي صلي على النبي صلي على صلي على صلي على ابن الضابط ضابط وابن الوزير وزير وكلها ماشيه بالطريقه دي. كذلك الوضع هم عايزيننا كده نبقى ابن الصنايعي صنايعي، ما يطلعش حاجه غير كده. مفيش حد بيبص للحرفي، مع ان الحرفي هو اساس المجتمع اللي احنا عايشين فيه. اي حد النهارده اي حاجه بيعملها في البيت بيحتاج حرفي. ايه الحق اللي بياخده الحرفي من الدوله؟ مفيش. بس للاسف المهنه دي ما فيهاش تامينات. لو رحنا نامن تامينات ويطلعوا علينا وكده كده اوقات ما نقدرش ندفع تامينات لسبب ممكن الواحد ينام بالثلاث اشهر بالاربع اشهر ما يجيش شغل. انا راجل زي بتعب زي اي واحد موجود في الدوله، ويمكن بتعب اكتر منهم، وباجي زي حضرتك باجي في الاخر لو قعدت في البيت مفيش حد بيديني جنيه ولا الدوله بتديني جنيه. فين الرايح في البلد يا بلد؟ في ناس بنشتغل عندهم بيحسسونا احنا اقل طبقه في المستوى العام، بيحس ان هو مؤاخذه زي الحشره. فاهمه مقصد الكلام؟ حشره. بيحسوا ان الصنايعي عبد، يعني احنا زي ما بيقولوا صرخه نمله، يعني مالناش لازمه. ليه مش عارف. بنتي في مره في المدرسه صاحبتها قالت لها باباكي سباك، طبعا ضايقتها. قلت لها ماما انا ما بعملش حاجه عيب، انا زي الدكتور زي اي حد في الدنيا. ان انا لما اكتب في البطاقه ان انا حرفي، بنتي او ابني لما اجي اقدم له في مكان كويس ما بيقلقش لان والده في البطاقه حرفي. ابني بيشتغل معاه وفي نفس الوقت عشان ابعده عن مرض الشارع دلوقتي الشارع المصري دلوقتي بقى كله مرض مشاكل، على اساس اعلمه مهنه تنفعه. ما انا شايف قدام عينيا حضرتك الشهادات عليا ومش لاقي شغل. هستنى ما ابني يقعد مع زيهم في الشارع كده عشان يستنى شغل بعلمه صنعه ياكل منها عيش بعد كده في المستقبل، ما يتكلش على الدوله ما بتشغلش حد. قسمتك بيني وبين روح وصالح. بلدنا ما بتديناش فرصه. لو شاب عنده طموح في حاجه بيدوسوا عليه. يجي مثلا الشاب لو سافر بره والفرصه جات له فبينجح. طب ليه احنا ما ننجحوش في بلدنا ونعلي شأن بلدنا؟ هو النهارده اي حد في الدوله متوظف في الدوله في الحكومه او في القطاع الخاص ليه مستشفيات، ليه تامين، ليه علاج على نفقه الدوله او على القطاع اللي هو شغال تبعه. احنا ولا لينا لو حد مننا وقع من على الحبل او حد فينا اتصاب في شغله ولا حد بيبص له ولا حتى الزبون بيبص له. بقول احنا بقى لنا اكتر من 10 سنين بنطالب الدوله باصدار قانون لصالح العماله غير المنتظمه في مصر. العماله غير المنتظمه في مصر بتتجاوز احصاءات الدوله 17 مليون. تالي فتح الملف ده في التوقيت ده هو مجرد دعايه انتخابيه. بنتمنى ان يطلع قانون لصالح العماله غير المنتظمه. التصريحات اللي انا قريتها في بدء مناقشه هذا المشروع بتقول ان ده مجرد دعايه انتخابيه. هناك صناديق خاصه داخل وزاره القوى العامله فيها مليارات الفلوس اللي بتدفعها العماله غير المنتظمه بشكل دوري، لما تطلع بطاقه، لما بتروح تدفع اشتراك لعضويه نقابه المحسوب على الدوله. فبالتالي اهم من القانون اللي ممكن يصدر في الايام القادمه ان الدوله تعمل حاجه للعماله غير المنتظمه من خلال هذه الصناديق، لان الكلمه الشهيره اللي في وسط المهندسين والمقاولين عن العماله غير المنتظمه هي ان ديتك يوميتك اللي هي 120 جنيه. فالاحوال اتغيرت دلوقتي بالنسبه للصنايعي وبالنسبه للمجتمع ككل. يعني طالما الصنايعي حضرتك مش شغال فالمجتمع مش شغال. ده اخر الكلام يعني حضرتك.